الله، يا الاغنية اللي. السلام عليكم. وعليكم السلام. شو اليوم وعليكم السلام؟ ماكو بشارة. مو معود طه، اني انيبي ضمرني. شنو؟ انيبي عفوا والله دايخ. ضميري انبني. ضميرك؟ صدق كذي كل شوي ولا ضميرك؟ وانت صدق ثاني يمينك ضمير. ما عندك تصل ضمير، ما عندك. الله يخليك، انا جايبك تشجعني لو تغثني. اشجعك؟ اشجعك على شنو؟ تريد علاوه اشجعك شنو يعني؟ على الصيام. معقولة؟ يعني معقولة تروح من جهنم واحدة وتروح؟ هاي جهنم، جحيم، هاي علاوة تروح بعد بيريك. يا معلم قم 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 قم. لك هاي والله مشكلة، هذا راح يطب للجنة وانا طب جهنم. هسه تصوم ام ولا حق؟ تصوم. بسم الله يا الله. هذا شنو هذا؟ جالكسي ايفون، هذا غير جبن. فتح يا معود. قاعد تسحر. لا ليش تشوفني؟ يا معود يا معود يا معود، سعود هذا الشاي ما ادري ايش بيك. خناك شوي ايش بيك؟ يا معود قاعد اكل انت صايم لسه ما تصوم. ذبها ذبها ذبها. يعني بس لك الصوم. اي بس انا اصوم. يلا يا معود روح. بس خل اخذها شوي. خل اخذ لحظة. لك ايش سوى؟ اخذ الايفون مالتي. هسه لو اخذ ما اخذ هذا النوكيا. لا يا الله. خلينا نشرب مي هواية على مود ما نعطش. والله طيب. ها قاعد تشرب مي؟ لا ايش تشوف؟ عصير؟ اكيد مي، خل اشرب مي. انت من عبالك قاعد تشرب مي، تشرب هواي يعني ما تعطش؟ تعطش يا احمر، تعطش. والله لو مو راح اصوم كان رديت عليك. دروح. اذا تطب الجنة بوحدي، صدق لو قالوا بالنخل. صوم زين واحكي عدل. دروح. خلنا ننام على مود يمر الوقت بسرعة وما احس باليوم. الله يا الله. قوم قوم، انت وجهك مال فاسقين، ليش تخربه بالصيام؟ قوم. هاي شنو هاي؟ والله مو قصدي اصوم، والله انت منو؟ انا اول مرة اشوف جني لابس عباية. الله يخليك لا تقتلني، الله يخليك لا تقتلني، الله يخليك لا تقتلني، الله يخليك لا تقتلني. الله لا يديك طه، حتى من الحلم لحقتني. بسم الله الرحمن الرحيم. واشرب مي، كان صايم نسيت والله. الله لا يعطيك دنيا واخره. يا الله يا الله يا الله يا الله. يلا ما بقى شيء، صدقني الظهر كلها 3 4 5 6 7 8 9 ساعات ويأذن. يا الله يا الله، بس كل ما يجي هذا الخبل يعني حتى بنومتي. الو يا الله. الو الو صايم، شلونك؟ استغفر الله يا ربي. الحمد لله. وين حلوة؟ يخبط. غسل خبط تريد ضوي؟ ما صايم مالك صايم. مالك صايم مالك صايم. خلص تفضل علاوي. اذب على وجهك هسه؟ مو انت صايم صدق. استغفر الله، ايش تريد مني؟ لك عمي حرام عليك والله حرام. سم سم ان شاء الله، سم سم. تفضل علاوي، خلص اسوي. كافي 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 كافي، انا صايم صايم، لا تدخل في الصايم. هذا المي ما يتعوض علاوي، شلون تبيتي؟ استغفر الله يا ربي، خل اقوم احسن لي، خل اقوم انت مو الواحد يقعد يمك. ثوم. استغفر الله يا ربي. دروح. وين هو كومين حسن؟ مي حلو يخبط، ما يشطح. شغله، لازم اسوي له شغله واخليه يطب الجنه. شلون يطب الجنه؟ ما يطب الجحيم، ما يصير يطب الجنه، ما اطب، لازم اسوي شغله. اطلع له الاذان اموت، ما يطب الجنه، طب للجحيم ماكو الى اللقاء. هذا ها يلا قوم قوم، ها قوم، سوي اذن علاوه، اذن اذن علاوه علاوه، اذن اذن، ايه قول والله، سوي قول والله، اذن. ها صيام مقبول. صحيح وراك شلون لك معقولة؟ ما ادري بالوقت. لا لا اذن وانت نايم حقك. يا الله كمل اليوم كمل. اشرب بعد، اشرب بعد. الله والديك، الله والديك. الله وياك. فطرني، فطرتني فطرتني. يا الله، طبعا ماكو احلى من الفطور. يا الله، اخ اخي شنو؟ الله أكبر. لك شو هادي يأذن؟ لك شو هادي يأذن؟ حظي فطرني. لك الله لا يعطيك طه، الله لا يعطيك. يا حظي وانا فرحان، فرحان انا فرحان. استغفر الله يا ربي. ها شلونك؟ اقول لك طه اليوم انا صايم، ارجوك لا تحكي وياي، ما اريد احكي لك كلمه واحده. انا صايم علاوه، اليوم ابتديت وصمت. انت شنو؟ صمت. انت صايم اليوم؟ اي الحمد لله صايم. انا طالبين لي درس خلاص اصوم يعني، بس طبعا اصوم اول بدايه رمضان واخير نهايه رمضان. انا من سنه صمت. فطرت. انا اريد اطب للنار واخلص منك، انت تريد تطب للجنه، انا ما اطب للجنه. ها؟ انا راح اطب للنار من وراك. روح.